بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. النهاردة قلت أحضر معاكم كده أكلة عادية كده وشعبية وبسيطة وفي متناول الجميع إن شاء الله. واشتريت النهاردة شنطتين طماطم ب100 جنيه، وقلنا نصرف الزيني نخلوها يعني للسلطة من والطرية نخلوها نعملوا منيها طماطم للبيض. مثلا عاوزة تعملي بيض بطماطم، عاوزة تعملي فول بطماطم، عاوزة تعمل اللهم صل على سيدنا محمد طبيخ بالصلصة. قلنا يعني هي تقعد في التلاجة نخرموها في الكبة وتقعد ما تخسرش، والناشفة نخلوها ببولي. آه يا رب كده كل اللي يشوف فيديوهاتي وقناتي تعجبه ويخش على القناة ويحط اللايك ويدوس ويفعل الجرس ويدوس سبسكرايب ويشترك في القناة ويدوس على الكل عشان يوصله كل جديد مني من مطبخ الطيبين. واتمنى تكون فيديوهاتي تعجبكم وان شاء الله كده. وبشكر خواتي اللي تابعوني دول، ربنا يبارك لهم ويجعل في ميزان حسناتهم ويجعل الفرح قدامهم والسعادة خدامهم ان شاء الله. وحط اللايك، حط اللايك بفضلا وليس امرا. يا رب يخليكم ويعزكم ويبارك فيكم عشان القناة تحت تتشاف والقناة تترفع. وفتح القناة ده يعني تكون مصدر رزق ليا ولعيالي واساعد جوزي في مصاريف عيالي برضو، وعلى الله الأمور إن شاء الله. قلت يعني قديت اللهم صل على سيدنا محمد. هنيتي سلقت شوية بطاطس وحطيت معاهم 3 بيضات. هحط 2 في البطاطس اللي هرسها بالسمنة البلدي، وواحدة هديها البت تاكلها على كده عشان زراجحها مش قادرة تاكل حاجة. هنيتي هوريكم شنطتين الطماطم اللي أنا جبتهم ب100 جنيه. يعني بصراحة قال لي واخدين خسارة. قلت له كيف هتدوا من 100 جنيه وطماطم غالية؟ قال لي لا، ما هم فيهم بصراحة فيهم طرية وفيهم يعني شوية طرية وشوية ناشفين. الطرية يعني يعمليها صلصة، يعمليها من نمين. فقلت ماشي، خدناهم وجوزي جابهم له الله يبارك له. قال لي اشرب الزينة وخلي الطرية اعمليها صلصة للطماطم، صلصة للأكل. فهو قدامكم فضته مع الصينية هم الشنطتين، وحصربهم واحط الزينة في البولي والطريقية حصربها واخليها اعملها صلصة هعملها في الكبة عشان بحيث لو حبيت اعمل بيض بطماطم ماشي. شايفين هنا التداء اللي بصربها واحطها في البولة هي اللي الزينة هي الناشفة، لكن الطرية اللي حلقها فيها طرية ولا فيها حتة عاملة. اهي شايفين السوسي يعني ده برضك زينة مش عفشي. فقلت اصربهم واخلي الزنين يقعد في التلاجة. السلطة بتحب الطماطم الناشفة، والمخلل الطماطم برضو بيحب الطماطم الناشفة. وفيهم كانوا شوية ما شاء الله زي الورد. هذا طريقة وعين شايفين مصدعة. قلنا خلينا نحطها في الصلصة، اما الناشفة نحطها في البول. شايفين ما شاء الله. والواحد يعني لما يلقى الحاجة كده يعني رخيصة حلوين. شوفوا الكيلو ب60 وب50، وفي ناس بتبيع ب40 على حسب. فهنيتي جوزي الله يبارك له جاب لي شنطتين ب100 جنيه وقال لي اصربيهم خلي الزينة وطريقة اعمليها صلصة. وانا بصراحة دينا اهو قدامكم اهو ماشية معاكم خطوة بخطوة. الحاجة لما تكون زينة تدسوها تخلوها للسلطة للمخلل الطماطم. الحاجات دي بتحب الطماطم اللي هي الناشفة. شايفين ما شاء الله هنا بوريكم اقول لكم شوف الطماطم الناشفة ازاي. بألف انا وشفا على كل اللي هياكل ان شاء الله. والحاجة لما تقعد عندك احسن لما هي تشحتف عليه. لما كانت الطماطم ب60 كنا الحمد لله يعني قدرنا نجيبوها ما قدرناش نجيبوها ما كناش نجيبوها. شايفين ما شاء الله الطماطم ديت البولة دي طماطم ناشفة، لكن شوفوا دول هعمل بيهم بيض بطماطم ضرب معاكم في الفيديو. هضربهم في الكبة برضو واعملهم بيض بطماطم، والباقيين دول هصربهم واحطهم في طبق دي. وبعد ما اغدي الاولاد وكل حاجة اخش عليهم اغسلهم غسلة زيني
واعملهم صلصة واحطهم في الحلة واخليهم ايه يطيبوا في الحلي، وبعد ما يهدوا ويبردوا احطهم في التلاجة. عاوزنا نعمل منهم بيض طماطم، عاوزين نعمل فول بطماطم نعمله، يعني الحاجة لما تقعد عندك ما تخسرش. وبألف هنا وشفا. دول لما اقطعها معاكم احطها في الكب هعمل ايه بيها ضرب تاني، هعمل بيها بيض بطماطم. بعمل الطري والبايظة بسيبها في الحلي. نودهم للطرات، يعني معاكي فراخ تحطهوله، معاكي بط تحطهوله، وبألف هنا وشفا. هنيت حصروا بطماطمات لقيتهم في الكبة قليلين، قلت هعمل عليهم طماطمتين تاني. بعدين حطيتهم في الكبة وهفرمهم معاكم مدينة. يعني الحاجة لما تكون عندك ما تخسرش. يا رب. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض عليك يا الله. هنيت بعد ما فرمته في الكبي حتى تطوى على البوتاجاز تسخن، قلت عبال ما اعملهم وهي ما شاء الله. وهنيت البطاطس استوت، راح اخدها واحط لها شوية مية واقشرها معاكم. وهم الثلاث بيضات هاخد منهم تنين احطهم على البطاطس اللي هي المهروسة، هيبقى بطاطس ببياض. واخد واحدة اديها البت اللي هي تعبانة تاكلها، وراحت اديتها لها عشان تاكلها ما قدرش تاكلها، سابتها في الطبق. سابتها في الطبق يا ماما كليهي، صارت واجهك ما فيش، ما سمعش الكلام. قلت لاختها التانية روح اخدها ارميها في الزبالة، خلاص على كده مش هتنفع تاني. الحمد لله، ربنا يشفيها ويشفي كل مرض ان شاء الله. وديني معاكم بقشر البطاطس. هحط لها لو عندك زبدة حط لها زبدة، لو عندك سمنة بلد حط لها سمنة بلدي. لو ما عندكش، انا بصراحة ما عنديش سمنة بلدي، والسمنة النباتية الدكتور منعني منه، فحطيت شوية زيت. بس هي الحاجة السمنة والله بتحلي الحاجة، بس انا ممنوع من السمنة بتاعت الدكاكين كده، يعني المفروض انا اكل سمنة بلدي وزيت زيتون. الحمد لله. شايفين هنا الطماطم اهي، دي هي حصر طماطم الطراي، وهخليهم في الطاوة. بعد كده بعد ما اتغدى وكل حاجة راح اغسلهم غسلة زاني، واغسلهم بشوية مية غسلة زانة وشوية خل كده، واعملهم في الكبة، اضربهم في الكبة واحطهم في الحلة على البوتاجاز يطيبوا. وعشان لما عاوزة اعمل زي ما انا قلت لكم بيض بطماطم ولا حاجة، يبقى دول جاهزين. احنا لنا فترة كبيرة ما عملناش بيض بطماطم، فعملت النهاردة معاكم بيض بطماطم. شايفينهم دولي، ده قلت احمر طبق بطاطس. قشرت البطاطس اهو، هتركها معاكم وحمرها على البوتاجاز. أكلة هي يعني كده ايه، مش لازم تكلفي نفسك لو ما عندكش، يعني مش لازم كل يوم فراخ بانيه نجست استريبس، مش لازم. البطن ما بتشكرش يا جماعة، البطن اللي يجيها يقضيه. والواحدة أهم حاجة تمشي أمور بيتها يعني كده مظبوطة. وبالنسبة يعني اللي معاها عيال دروس، عيال في الدروس عاوزة مصاريف، والدرس دلوقتي العيل الصغير ب120. أنا بنتي في سنة تانية ابتدائي برضك درسها ب120. فلازم الواحدة تمشي أمورها كويس يعني كده، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يعني لازم الواحدة تساعد جوزها كده وتوقف جنبه، مش لازم تضغط عليه. يعني التعليم بصراحة، التعليم أهم حاجة. أنا واحدة من الناس اللي أحب التعليم، وأحب عاوز أعلم بناتي وولدي. لازم إن شاء الله بإذن الله كده نعلمهم تعليم حلو. الواحد لما يكون معلم برضك إيه حلو التعليم. هنا البطاطس ههرسها معكم اهي بالهراسي، وشايفين ما تتكحرت قدام ده بيضة، فنهرسوهم. وهنا بعد ما هرستهم اهو هحط احمر البطاطس. شايفين ما شاء الله. وألف هنا وشفا على كل اللي أكل حاجة. وأنا زي ما قلت لكم يعني لقمة هنية تكفي مين. نزلت بشوية كزبرة وشوية ملح وشوية زيت على البطاطس اللي هي مهروسة بالبيض.
معذرة ده يا بنتي الصغيرة اللي جت جنبي وشغلت تعمل صوت. وهنيتي برضك البيضة دي نحطلها شزية وحطلها شط ملح وحطلها شطة ما تكترش على حسب. وهنزل عليهم ببطيان. ما كانش عندي فلفل حامي كنت حطيت لهم واحد نص واحد زي كده بيخلي طعمهم حلو كويس. فقلت على الله الأمور وعملتهم على كده. بس مش عارفة ليه ولا مع ان انا تعبانة طعمه ما كانش حلو. بس العيال قالوا يا ماما البيض بطماطم طعمه جميل. قلتله بالهنا والشفاية. والبطاطس اهي شايفين قربت تحمر. بقلبها هنا تاني معاكم. وهنا لو وصلت مع لحد هنا احط اللايك واقول لكم السلام عليكم واشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.